بإذن الله، بإذن الله جايين عليها بالشوط. لواء فتح الشام، تحرير مطار المرج من عصابات الطاغية الأسدية. بإذن الله، بإذن الله أيامك معدودة، لا تهرب، جايينك بإذن الله يا بشار. إن شاء الله. بإذن واحد أحد. هذا الطيران اللي بحارب فيه إسرائيل. إسرائيل. الشعب السوري. هذا الطيران اللي مخبيه بشار الأسد لإسرائيل عم يقتلنا فيه. بإذن الله بأسرك يا بشار، بإذن الله. إن شاء الله تعالى. بإذن الله بقلب القصر يا بشار. إن شاء الله. وأيام معدودة بإذن الله رح نتصور بقلب القصر. إن شاء الله تعالى. نكون خاصين هالطاغية. يلعن روحك وروح أبوك يا بشار. هاي الطيارات اللي مخبيها بشار الأسد لنا. هاي الطيارة اللي يحارب فيها إسرائيل، عم يحارب فيها الشعب السوري اللي له 40 سنة حامي. لواء فتح الشام بإذن الله جاينا. مطار مرج السلطان. الله أكبر. يعطيك العافية. الله يعافيك.